هل تعرف شلون تقدر تحسن تفاعلك مع جمهورك؟ إني تك تيونو، وهاي تكنولوجيا بدون تعقيد. إذا متابعينك يتفاعلون وياك بس مو بالطريقة اللي تتوقعها، الذكاء الاصطناعي يقدر يساعدك تطور هذا التفاعل. أولا، التفاعل التلقائي مع المتابعين. استخدم أدوات مثل ManyChat أو Chatbot AI حتى ترد تلقائيا على استفسارات متابعينك على فيسبوك وإنستغرام. ثانيا، الردود الذكية باستخدام ChatGPT. تقدر تكتب ردود شخصية واحترافية على تعليقات متابعينك وتخلي التفاعل أكثر طبيعية وحميمية. ثالثا، تحليل بيانات التفاعل. أدوات مثل Hootsuite Insights و Socialbakers تعطيك تحليلات عميقة عن جمهورك وطريقة تفاعله، فتكدر تحسن استراتيجيتك باستمرار. الذكاء الاصطناعي مو بس يسهل التفاعل، هو يبني علاقة أقوى بينك وبين جمهورك. أنا تكتيونو، أساعدك ترد أسرع، أفضل، وبدون تعقيد.